القلب يصرخ والصوت صار مبحوح، والعين تدمع طامعة بالأماني. وجهك بعيني يا عيني صار مفضوح، والناس عرفت من اختيار الأغاني. خذاك مني شخص وحرمني من الروح، وقال النصيب أقوى وعنك عماني. يا ليتني في ليلة العرس كنت أقدر أبوح، أو على الأقل زي أي شخص ثاني ما كان. نمت الليل والصوت مبحوح، ولا تمنيت